الله الله، كمل كمل. يا رجال احسن شيء بالدنيا الاكل. اكل؟ يلا اشهد. وقهوة. الاكل والله هذا انا قاعد العب بيد واحدة واكل باليد الثانية. كفو والله. حاضرين. ما في شيء احسن من الاكل، الاكل احسن من الصلاة. في الشرب بعد. هلا؟ لا الشرب لا ما أدري. لا شوي. الماء، المي، المي الواحد من دون مي بيعيشش. هلا. لا لا يعيش يعيش يشرب شاي. انا وكان والله ودي اروح. والله انا بشرب قهوة. كنا انا بتقهوى حاليا. وانا قهوة. وانا بعد اتقهوى. لا لا صح صح صح. لا كفو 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 15 واحد قدام. في ناس في كفو في ناس حوالينا، دير بالكم. يا ولد هذا واحد عندي ذا. كيف متى دقيقة واحد اثنين. ايوه متى من اللي مات؟ انا تعالوا لي. يلا جيتك. الله يرحمك كنت وافي طيب. ايه هي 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 اقعد. كفو كفو. تحركش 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 تحركش. اوه في ناس كمان، في ناس. في واجد يا ولد، مو ناس واجد، في بشر مليان مليان ناس. ايه جو جو على الباب على الباب. يلا اقعد. قتلت الثاني، قتلت الثاني. شايفه شايفه. اطلع اطلع فوق، اطلع فوق، ليش نزلتوا؟ اطلع اطلع عندي فوق، اطلع عندي فوق، اطلع عندي فوق. بده رصاص، بده رصاص. اوه انا درمت. يلا لا تروحين، تعالي وقفي يا ولد، وقفي. لحظة لحظة. شفته شفته. معيش معيش. هذا معك. بدنا سلاح، معناش سلاح. اوه في واحد، في واحد، في اثنين، اثنين، اثنين. في 500، يا ريت اثنين. استنى. الله يرحمكم والله، كنتوا عزيزين وغوالي. في صوت حدا جوا. وين اللي معك راحوا؟ طلعوا اثنين. اوف. ضلش ضلش حدا في المنطقة. راح الربع، راح. راحوا كلهم. بس ما بقدر يحكوا. خلاص راح طلعوا. طلع من الغرفة. ولا لسه؟ طلعوا. لو موجودين بيحكوا معك؟ ما في احد. احلى شيء كيف الصوت. احنا قلنا بدنا نغير ال scope. ثلاث. روح شمال يمين بلكاش. ما في مش حدا. مات الربع. لازم ال scope تحطه على البندقية، هذا الطخ الكريم. Scope. ايوه. لا هذا منيح برضه. نبدل، لو التبديل بقدر ابدل على ال ترى الكبسات احسن. بس ما في كبسات. عليك ال zone ولا لا؟ في الطريق. بس بده وقت. اوف كلهم قتلتهم في المسدس يا زلمه. من سيارة ولا تهيألي؟ شو هاي؟ نطلع البيوت هاي. لا والله ال zone جاي، ما اقدرش. شويت. ما اقدرش انط. يلا مش نمشي. في ايدي. في ناس هنا طالبين drop. 300 متر بعيد عننا. في ناس عاملين فل drop هنا. نشوف لي سيارة نبعد عن ال zone. صار قريب، مش مجال. في حدا كم هو فيها ثانية وصل. هيك بيسوي. نشوف هذا البيت شو فيه. 600 متر صار قريب علي. قول. حاول تلطيش مشان ما تفهم. هاي السيارة مشكلتها بتزحلق. شيل ايدك. لا هي بتوقف. ماشي مشان ما تضرب هون وهون، شيل ايدك بعدين تحكم فيها. بتزحلق. في ناس جايين. شو بدك هسه؟ ايوه. ايوه. في ناس يعني هون. ما في حدا كله غياط؟ جاي ال zone عليك، اخرج. لا طلعت انا. في ال zone هسه؟ طلعت من منطقة ال zone. المشكلة إذا تصاوبت خلص مش حد يساعدك. فيش. وين الطخ مش معطيك إشارة؟ ايوه. جاي عليهم انت. راح ال zone. هلا كمان شوي ببلش من جديد. في ناس، في ناس، في ناس فوق. هاي هاي شايفينك هم. على الحيط، على الشباك من ناحية هذا اللي فوق. جيب لك قنبلة على الشباك. غير محلك بس نشوف على السوق. مفيش حدا هون. والله لحاله، خلينا ناخذ شو معه. خد كنادي. اوه اوه معاه كل شيء. قناص هذا ايش ولا لوكس؟ استنى. زوم. كيف؟ يكون في حدا ورانا قدامك. مش عارف. لا خلينا احنا نشوف، ناخذ الرصاص AK. ليش ما 19؟ هذا خلص بكفي. خلينا نطلع. بس ال zone بيتحرك. في سيارة كان وينها؟ سيارتنا. هاي اللي انت اجيت فيها؟ هرب. عادي. والله واقف هناك، انا مستناه برا ال zone. ما تفوتش على المدينة، تكون مليانة هسه. انا بطلع من ال zone. بعيد يعني حواليها، ما تفوت عليها. لا لا مش شايف. انا ملغم. نبعد عن ال zone، انا بعدين نتفاهم. انا بطلع منطقة ال zone. شو صار عندي؟ ادور على الناس. هيك تروح عندهم. بدي سلاح، بدي سلاح، كلاش هن اشي. اوه scope 8، لا مش scope، كابتن scope. طيب خلينا احنا عادي كله 100% عندنا. بس لا ال energy بتعطينا. عندي أنا. إيه. ال zone مترين. انا جوا ال zone. لا لا لا، انا جوا ال zone. 16. المنطقة ما حدا جاي عليها. هلا راح يجي عليها واحد. اللي طخ علي راح يجي هون. يلا خذ السيارة واطلع. راح الزوم صار بعيد. استنى استنى. راح نقدر ايش خلاص. ما في شيء بالمرة. بلش الزوم يمشي محمد. السيارة وين؟ نغير القناة شوي. السيارة فوق. سيارة فوق، طيارة فوق. ماشي ماشي. الفضل جات الجو. كنا في حدا غاد. أنا بدي أطلع شوي. ما بسافرش. ضرب زوم، ضرب بوكس، ضرب. لا، مش هيك. خلص في ناس. المشكلة بعيد. مفتوحة المنطقة. يعني ممكن يجينا ناس طلع من البيوت هذول. راح البيت أنا. بس في حدا مشترك معه، ما في. لا، بش أنا بنكشف عن البيت. معقول ما حدا جاي هون؟ على فكرة الزوم شيء عليك. لا لا، دخلت أنا. عملت الدائرة. ما هو بتطلع رقم 2. فاهم، بس انه انا بعيد هلا. وين الناس؟ هون فيش ناس هون؟ اوه صوت 8. فاضي. ليه؟ ايش القناص ولا ما ايش؟ لو اخذت سلاح هذا كان اخذته، بس انا ما اخذته. بدور على AK، مش لاقي AKM. غريب، مش حدا جاي. مش حدا طالع من الزون، معقول كلهم طالعين؟ طيب. لا مسدسات. لا لا لا، اخر شوي خلينا نطلع. ما لقيت له بالمرة، بالمرة ما لقيت ال AK انا. هذا بلزمني هذا. بصير اسرع، لازم اشتغل. لما ناقص وحدة. واحد. نجيب السيارة اللي بعد. ما شفتها. الدب قدامي. هذه بنزينها قرب يخلص، مش مكشوف. والله خزوق مكشوف المنطقة. وين بروح؟ عند البيوت. أكيد يكون هلا في ناس هون وهون. نطلع من بلش. اوه سياراتهم كمان، حلو حلو حلو. بس بتحط سيارة تتفجر. هذول يا الله. اوه وقعت واحد. متخبيين طبعا، متخبيين. ما تروحش هناك، حكيت لك. وين بدي اروح؟ ما في مجال، ما في مجال. ضايل كثير. يلا حلو، نضيف هذول عنا. الله يسامحك، تروح عند الدور. يلا بسيطة. بعيد، هم كلهم سيارات وزي أنا ما كنتش شايف السيارات.